على شنو دا تسولفون؟ ايام اعياد، وقت سوالف. اهلا وسهلا، ايامكم سعيده. كل عام وانتم بخير. صحة وسلامه. يا رب. سلامه الاهل ان شاء الله، على الجميع ان شاء الله يا رب. كل عام وانتم وانت بالف خير ان شاء الله، صحة وسلامه ان شاء الله، من العايدين. يا رب يا رب، على جبل عرفه. شكرا. كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة علينا وعليكم، الله يسلمك. تسلم. شنو تسولفون؟ والله. شعر. تسولفون شعر؟ حظي حلو. أي. والله. بالعكس، احنا حظنا احلى. ولعيونك، تسلم. اسمع منكم، منو بيكم يحب الشعر؟ هذا مؤمل شويلي، شاعر ابو ذيه. اتشرف. الشرف. على راسي. اشكرك عينان. اني مصمم. مال انستغرام لو مصمم قنوات فضائيه؟ مصمم شعر. يعني الفيديوهات والمقاطع تنزل على ال social media؟ مصمم شعر شعبي. صمم لي شعر. ماني ما شايفته، انا اسفه. ممكن تروح على حسابي. انا اصدقائي جماعتي وياك يصمموا لك، من ضمنهم شقاقي اي. على راسي. هواي جماعة اصدقاء. شوف، عندي حل، تروح على حسابي تلقى إدارة أعمالي، تراسلهم تقول لهم أنا طلعت يا فاطمة بلقاء تصاميمك أنا أنشر. تمام، ممنون ممنون. شلون؟ ممنون والله، بعدله. جدول وجهك، أنت الأحسن، وأنت؟ أنا سجاد، سجاد. شاعر. شاعر. لا حرام عليكم، الكم الجو حمزة، يعني احنا ناخذ مساحتنا. أريد كل واحد أنت صمم لي هسه هذا المقطع، أنت تصممه. انا خادم. تم، خادم ربك. تسمعني أبو ذية أول لو شعر أول؟ شو تريدون؟ كيفك؟ يلا يوم سجاد مجبل. روح السجاد، روح السجاد. شنو رايكم اوقف بصف سجاد؟ تجي انت، راح نوقع، احنا راح نوقع على العيد. يخلص العيد احنا بالمستشفى مكسرين. يلا هسه تمام، احنا اسمع سجاد. إيه، شنو تسمعين؟ عندك فراق، غزل، شيء حلو على الوطن. ما تكتب غزل؟ ما okay، انت ايش تكتب؟ انا اقول قبل لا تقول إيه. انا احب اقول لك انه هذه الشاشة ولله الحمد وبرنامجي صار فرص كبيرة لناس عندها موهبة كلش كبيره، بس شنو، ما كان الناس تعرف. شهادة الجميع، اي. فانت هسه امامك العراق. ها. والله امامك العراق كله راح يشاهد هذا المقطع، فانت انطيني عضلاتك بالشعر. راح اقرا. انت لواهس 20 بيدك يا طعم برح الشباب. واهس 20 بيدك يا طعم برح الشباب، امسح بجفك عيوني يرد بصابيعك ضباب. الله. وين لو حتى اللي يشبهك طايحة جفوف من ايدي دوريتك باب باب، وصير يوسف مرة واحدة ولا ترجع شوف لي على الرسايل الجواب. صير يوسف، صير يوسف مرة واحدة. ولا ترجع شوف لي عالرسايل. على الرسايل الجواب، صغير وعيونك خذتني يا درب شوق ورسايل ربع تلعب بالتراب. عزيز، صغير صغير. صغير وعيونك خذتني يا درب شوق ورسايل ربع تلعب بالتراب، بالمراجيح امنياتي الجنطه بيها احلام تكثر، منين جيت وطحت يم انت الا قباله تحثر، وحيرة هم انساك مثلك انت عن نسيان تقدر، انا شوقي يعيل بي وصورتك بالروح تكبر. سلام. انا شوقي يعيل بي وصورتك بالروح تكبر. الله، شنو هذا؟ هو ضمي علي. الله، انت تجنن. تعال شوفوا، احنا كلش متفارقين، فتعالوا حتى نطلع كنا بشكل كامل. انا احييك. ها؟ احييك. شكرا شكرا. صدمتني. هذا هاي، شكرا. والله يوفقك. الله يسلمك، شكرا. يفتح لك باب من الشعر انت ما كنت تدري فيه. شكرا لك، انا اشكرك يعني، وشكرا لهاي الصدفة. كلش متشرف. فدوه فدوه.